السلام عليكم، اهلا وسهلا متابعين ديالي، ان شاء الله تكونوا بتمام الصحة. جولة جديدة، فيديو جديد من مرجان. اليوم عملت لكم جولة في المحل ديال البانطوفات والمواعنه ولا القشيعات كنقولوا حنايا، وبطانيات وكورتشات. مهم جولة متنوعة كيف ما كتشوفوا في الصور، ولكن راه كاين فيديو، راه ماشي غير صور باش تكونوا عارفين، راه كاين فيديو. واختصرت لكم هكذا التصوير. ما كاينش مواد الغذائية، ولكن كاين كيف ما قلت لكم، كاين بانطوفات، كاين رويقان، كاين ديك بطيطريات صغارين بحال هادو. هادو الثمن ديالهم رخيص ولكن صغارين الصراحة. كاين هذا، المهم غادي نبداو الفيديو من هنايا. كاين هاد الريدوس هادو اولا الرويقان كنقولوا حنايا، خفافين صيفيين، ولكن المهم الثمن ديالهم ثمن مناسب. كانوا عاملين فيهم حتى هما التخفيضات. كاين فيهم colores يعني الالوان، كاين هاد ال gris، كاين هاد الخضيضر هذا، كاين المهم الحمار، gris، rose، rose fuchsia. المهم كاينه فين تختاروا. وبالنسبة لل métrage ديالو، فيهم في الطاولة 2.42، وفي العرض فيهم 2.20، 2.20 متر في العرض، وفي الطول فيهم متر و40، يعني ماشي طوالين بزاف. المهم كنظن هادو واقيلا ديال السراجم. المهم نتوما غادي تختاروا ديك القياس اللي حبيتو نتوما واللي غادي تحتاجوا بطبيعة الحال في الدار ديالكم. كاين هاد الكورشات البنات، صراحة جاوني يعني الكوفرليات اللي كنقولوا كل واحد شنو. المهم حنا كتعرفوا الهضرة ديال الشمال، الكوفرليات. كاين هادو فراش كبير، والثمن ديالهم عاملين فيهم تما كذلك تخفيضات، جبرتهم عاملين هنايا. كاين ابتداء ب 220 درهم كيف ما كتشوفوا. هادو فيها جوج مخايد ومخده طويلة وكرشه. الثمن ديالها كيف ما قلت لكم ب 220 درهم. كاينه هاد اللي غادي نصور لكم هنايا تحت، حتى هي مزيونه، الثمن ديالها اللي هو 320 درهم، ولكن هذه سخيخنه، هذه تقدروا تغطيو بها، يعني ثقيلة وفراش كبير، قياس العبار كبير هذا بنات. فيها حتى هي فيها الالوان. كاينه بتيتنيات عاوتاني حتى هما منهم كورشه، منهم بتيتنيات هما الثمن ديالهم مناسب صراحة. كاينه هاد البتيتنيه هادي اللي تحت هاد الكورشه، وكاينه هاد الكورشات هادو عاوتاني حتى هما، هادو الثمن ديالهم شوية طالع كيف ما كتشوفوا، لان كل حاجة والثمن ديالها. هادو المهم هادو 300 درهم، 300 درهم، ولكن كيف ما قلت لكم كاينه في تختاروا وعاملين تخفيضات. هادوك فوقانيين الثمن ديالهم الغلب 220 درهم. رجعت لكم من هاد الريدوس اولا هاد الرويقه. صراحة الحاجات بحال هيدا، واخا مثلا غادي تاخذوهم دابا مثلا الحال بارد، يعني في الصيف ان شاء الله تقدروا تحتاجوهم عاوتاني. كاينه هاد الشبيكات هادو ديال الدوشه مزيونين ديال الحمام. المهم تعملوا هيدا فوق منا matériel ديالكم. ها بطيطنيات البنات، الثمن ديالهم ب 40 درهم، ولكن صغيورين مرة، غير هكذا تعملوهم على الرجيلات ديالكم، تكونوا كتفرجوا هكذا، ولا ماشي كبارين مرة. وبالنسبة للبانطوفات، صراحة جبرت بانطوفات باثمنه مناسبه، كاينين عاملين فيهم تخفيضات واصلين حتى 49 درهم، ومزيونين سخيخنين ورطيطبين، الجودة ديالهم مزيونه. راه كاين اللي بثمن مناسب، كاين اللي زعما فهمتوا. المهم نتوما كتختاروا على حسب اللي حبيتو نتوما واللي ارتحتوا فيها بطبيعة الحال. هذه صراحة هذه فنيونه، انا عجبتني هاد الموفيه، هذه مزيونه، 49.90 درهم، المهم قول 50 درهم. كاينه هذه 70 درهم، كاينه هذه كذلك 58 درهم، كاينه هذه حتى هي ب49 درهم. شفتوا هذه حتى هي ب50 درهم، قولوا مزيونه حتى هي. شفتوا اللوين فيها مزيون. نتمنى الصوت ديالي يكون واضح، لان ما كنسجل فوق، المهم كنعمل المونتاج ولكن بعيدة شوية على التليفون. كاينه هادو تا هما مزيونين صراحة كيحمقوا. بالنسبة للبانطوفات كاين الاختيارات صراحة، كاين في تختاروا اثمنه على حسب الانسان الاستطاعة ديالو. بطبيعة الحال هذه كتبقاي بانطوفه ديال الدار، ماشي ضروري الواحد ياخذ شي حاجة اللي هي غالية، ولكن كاين بثمن مزيون ب50 درهم، رخيصة ولكن مزيونه. كاين هادو، كاين اللي كيعملوا في الدار وكيخرج بيهم، هادوك النساء كبارين كيخرجوا بيهم. انا صراحة بيدي كيحمقوني هادو. هذه الثمن ديالها اللي هو ب 145، 145 درهم. حتى هي مزيونه، ما بيهاش، كاين د النساء وكاين د الرجال بطبيعة الحال. المهم نتمنى الفيديو يعجبكم، واللي عجبو الفيديو ما ينساليش واحد like. عافاكم، كتفرجوا فيا شكرا لكم، ولكن كتنساو لي واحد like. ال like كيدعم الفيديو انه يشوفوه الناس اخرين، راه ماشي كنتخلصوا به ولا شي حاجه، غير وكان كيعطيو واحد قيمة للفيديو. هذا ما كان، يعني كاينه الاعجاب ديال المشاهدين. كنتخربق في الهضرة ياك. كاين هادي حتى هي فنيونه، ال couleur ديالها مزيون، هاد ال couleur هذا نتوما عارفين. هاد المرة راه صورت لكم colorés اللي كاينين كاملين، يعني الالوان، قهوي مزيون، blanc cassé مزيون، موف. المهم كل واحد وشنو كيعجبو. كاين هاد البويوط عاوتاني تا هو فنيون، 68 درهم. المهم كان هذا هو الفيديو. هذه بلاصة ديال معانه ولا ديال القشيعه، حتى هي صورت منها واحد شوية هيدا، ولكن ماشي بزاف. كيف ما قلت هذه بلاصة ديال معان اولا قشيعه ولا الاواني، كل واحد شنو كيقول لهم. جولة كانت صغيرة ولكن يعني مفيده، غادي تشوفوا الاثمنه والطبيصلات اللي دخلوا جدادين، زليفات، اي حاجة جابوها جديدة. صراحة راه جات تصوير يعني باين واضح، وحتى الثمن كذلك باين وواضح. الطبيصلات جابوهم هما déjà كانوا، ولكن زادوا زواقات اخرين بالنسبة للطبيصلات هيدا ديال بيتزا. زليفات، ولكن صراحة زليفات جات الثمن ديالهم شوية غالي، زليفه عادية يعني ماشي شي حاجة ب50 درهم. المهم كاينه هاد السوينيات هادو كيف ما شفتوا، ماشي يعني شي qualité مزيونه، ولكن المهم مزيونين هكذا، تقدروا تحطوهم هكذا الدراري هكذا في الفطور اولا. المهم انا عجبني هذا الكحل هذا الصراحة، فيه الزواقه مزيونه، الثمن ديالو كما كتشوفوا ثمن واضح في الفيديو. المهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. صراحة ما بغيتش نعمل فيديو طويل، لان ما شاء الله نتوما عارفين دابا عيد ميلاد ديال مرجان، واي واحد بغى شي حاجة ولا بغى يمشي يشري اليوم بطبيعة الحال، حيتاش السبت كيكون عامر تبارك الله. شوف هادو البلاطوات كيحمقوا ديال البامبو ولا ديال اللوح، مزيونين بزاف، ولكن الثمن ديالهم تا هو مزيون. انا عجبوني هادو، هاد ال marron هادو فنيونين. بطبيعة الحال كيبقى كل واحد الذوق ديالو، كل واحد شنو كيعجبو. وانتم انا جبتكم مرجان حتى للدار، وبطبيعة الحال كتختاروا اولا كتعملوا جولة اللي قريب ليلا مرجان. كاين هما هادو مقيلات اللي كانوا البنات مقلة عامله بحال الطنجره هيدا صغيرة، ولكن خفافين زعما صراحة ماشي شي جاوده. وكاينه هاد القلايه ديال الفريتوره، هاد ال friteuse هادي حتى هي صغيرة فيها، يعني عامله بحال كاسويله، والشبكة ديالها ماشي كبيرة. المهم هذا هو الفيديو، مع السلامة.